من همزه ونفخه ونفسه من همزه ونفخه ونفسه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفسه من همزه ونفخه ونفسه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا لجهنم حطبا لجهنم حطبا لجهنم حطبا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا لجهنم حطبا لجهنم حطبا لجهنم حطبا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا لجهنم حطبا لجهنم حطبا لجهنم حطبا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأما القاسطون